هشام عامر، رئيس الجامعة التونسية للسيارات. اليوم في ال conférence de presse نتاع رالي عليسة في نسخته التاسعه، حاجة تشرف برشا اللي نكملوا النسخة التاسعه، وان شاء الله علاش لا عام جاي العاشرة ونختتموا بها حاجة كبيرة ونعطيوها اسم يضاف لاسم عليسه. احنا كمكتب جامعي نشجعوا على مثل الرياضات هذه اللي تخلي العباد تدخل وتتاقلم مع رياضة السيارات والرياضات الميكانيكيه، خاطر هذا c'est un rallye de régularité، ما فيهوش vitesse، ونتعلموا منه ال roadbook. ال roadbook هو القاعدة الاساسية في الراليات الكبار كما رالي دكار، كما Africa Eco Race. donc تخلي العباد تحل لها بيبان باش يدخلوا في رياضات اقوى من هكا ويطلعوا في ال niveau، يدخلوا في الادرينالين نتاع ال compétition، نتاع المنافسة الباهيه وال sportive ما بين les concurrents الكل. ان شاء الله، ان شاء الله احنا مع سي الطيب في دورات الكل.